أطيب نقعة طاووق أبيض رح نعمل اليوم. كباية لبن أو زبادي، 5 حصوص ثوم مهروسين، ربع كباية زيت زيتون، وربع كباية خل أبيض، زنجبيل بودرة، بهار أبيض، وبودرة البصل، وأكيد ملح. هلا إذا عندكم خردل حطوا، كتير طيب معهم. وبنخلطهم كتير كتير منيح مع بعض، وبننزل عليهم كيلو من صدورة الدجاج المقطعة مكعبات. قد ما فينا بننقعهم، إذا لتاني نهار بيكون كتير أحسن. أنا رح غطيهم، حطهم بالبراد، بشوفكم على الشوي. هيدي النقعة كنت بحضرتها من قبل، يلا صاروا الفحمات جاهزين.